اهو يا جماعة، انا عليت عليها، عليت على ال القلب واللحمة والحلويات والمخ اهو. تمام. انا هنا يا جماعة حطيت بشرت 4 بصلات في اللحمة والحلويات، الحاجات دي كلها، والقلب واللحمة والمخ والحاجات دي كلها اهو، زي ما انتم شايفين. وكمان معلش انا هدلق مني، انا اسفة، بصل جوليان كده كمان لازم احط عليهم بصل جوليان. انا بحب البصل الكتير يا جماعة، لان انا عندي كمية لحمة كتيرة، فكان لازم اعمل كده. اسيبهم يتعايشوا مع بعض لغاية بقى نجيب البهارات بقى، والفلفل الاسود والملح الابيض. اوريكم دلوقتي يا جماعة، شايفين شكلهم بقى؟ مقولكمش الريحة بتاعتهم طلع، الريحة بتاعتهم جميلة جدا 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 ما شاء الله، اللهم بارك. يعني انا عايزة البصل الصغير يتجانس مع البصل الجوليان، لان هيديله طعم كده. ايه كمان، على فكرة الاكل ده معمول بسمنة بلدي، يعني لو ما عندوش امكانيات ممكن يعمل زيت كريستال، مفيش مانع، او سمن نباتي عادي جدا. انا عندي هنا يا جماعة 7 بهارات، معلقة ونص من معلقة الشاي، معلقة ونص من الملح، معلقة ونص من الفلفل الاسود، بس كده. انا مش عايزة اكتر من كده في الاكلة دي. تمام اهو يا جماعة، هضيفهم اهو. تمام، شايفين هو دلوقتي بيتعايش مع نفسه. على فكرة الدهون نزلت اهو زي ما انتم شايفين. الدهون دي برضو بتساعد على تسوية الاكل، تسوية اللحمة مع الحلويات مع القلب مع حتة الكبدة، حتة صغيرة مش حتة كبيرة، بس يعني حبينا ننوع في الأكلة دي بس. لكن النسبة الكبيرة طبعا اللحمة كتير قوي اهو. ابتدت البصلة تدبل معانا زي ما احنا شايفين. بس يا جماعة حتة اللحمة شايفين انا قطعتها صغير ليه؟ عشان تلحق تستوي معايا. كل ما اللحمة كانت صغيرة كل ما تستوي معاكي في الاكل اهو. هي دلوقتي ابتدت تشرب المية بتاعتها اهو. انا بقرب لكم من الكاميرا عشان تشوفوا اهو. اهو شايفين يا جماعة اهو اهو. اللحمة نزلت المية بتاعتها، ونسبة الدهون اللي فيها نزلت، وهي اللي بتسوي لي اللحمة والحلويات اللي فيها، وكمان البصل بتسوي لي اللحمة. انا كده بقلبه كله مع بعضه واسيبه يتعايش مع نفسه. الاكلة دي على فكرة اول ما حطيت 7 بهارات مع الفلفل الاسود مع الملح الابيض، ريحة غير طبيعية، ريحة غير طبيعية. سندوتش بقى من ده في الشتاء اللي احنا فيه، الجو اللي احنا فيه ده، ما اقولكيش بقى، يدفي بقى مع البصل. تمام اهو كده. شايفين الجمال يا جماعة؟ ما شاء الله اهو يا جماعة. اللحمة ما شاء الله اهي ابتدت ايه بقى اهو تستوي معانا. اول ما تبتدي تخلص المية بتاعتنا اللي نزلتها والدهون، ابتدي انزل عليها مية من الكتل تكون مغلية، يعني 2 كوباية مية مثلا، عشان تسوي لي اللحمة مع الحلويات مع حتة الكبدة مع القلب مع البصل طبعا. فهي كده خلاص، هي تمام كده
انا شايفاها ايه خلاص. السمنه ابتدت تبان اللي احنا حطيناها مع بعض اهو، وشربت الميه بتاعتها خلاص. فهبتدي بقى ايه، احط كوبايتين الميه عليها. تمام اهو يا جماعه، هبتدي اضيف كوبايتين الميه اهو. خلاص كده كوبايتين الميه تمام خلاص. وهسيبهم مع بعضيهم يعني نص ساعه، وهوطي النار عليهم. في الاول هسيبهم يغلوا شويه، وبعدين هوطي النار واغطيهم. وطبعا هقولك بالهنا والشفاء عشان هتكون الاكله خلصت، وهنشوفها مع بعض دلوقتي. اهو يا جماعه بعد ما حطينا الميه فيها اهي، شايفين يا جماعه بتتفاعل مع نفسها، لان الميه اللي حطيناها شبه هتساعد على التسويه. هي كده دلوقتي بتغلي، هغطيها، وبعد ما تغلي غلوتين هبتدي اغطي عليها عشان كل ما كانت واطيه شويه النار كل ما ساعدت على ان الاكله دي تستوي. تمام.